مرحبا متابعيني الحلوين، كيفكن؟ شو اخباركن؟ طمنوني عنكن، ان شاء الله كلكن بخير. اكيد مستغربين شايفين شنطة سفر، يا حزركن لوين رايحة انا وميلا؟ يلي بيحزر يكتب لي بالتعليقات. هون حاطة معي بالشنطة أكلات طيبة لميلا مشان لما تعذبني على الطريق طعمية منن تتسلى، سكوت وبطاطا، زبدة فستق كتير منيحة للولاد كمان. وهلا بعد ما لبسنا أنا وميلا وجهزنا حالنا وجهزنا البيت، هلا ميلا واقفة ناطرة بابا يجي يوصلنا على السيارة. ميلا كتير مبسوطة وحابة اليوم هالمشوار. ميلا أخدت لي الشنطة وبدها تطلع، متحمسة كتير مبسوطة. لوين رايحة؟ قولي لهم للمتابعين لوين رايحين؟ قولي تيتا. لا لا قولي تيتا. هاي لا هاي بابا. ناطرة البابا يجي ياخدنا يوصلنا. وين بابا؟ هلا بدي يجي بدق الباب. هلا الحمد لله طلعنا بالسيارة، عنا شي ساعتين سفر تقريبا، دعولنا نوصل بالسلامة. بحب جيب لميلا هيك أنواع بسكوت، بيجي سادة ومالح، منيح للأطفال إذا حابين تعملوا ولادكن أكلات طيبة منيحة، يعني أحسن من غير أكلات تانية فيها شوكولا أو بطاطا، بس أحيانا بنضطر نعطيهم، يعني لازم هيك وهيك. وميلا كتير بتحبها مبسوطة فيها. أنا بحب خاصة بس أطلع بالطريق دايما بالسفر، يعني طعميها هيك أكلات أحسن ما تعذبني، بصير كتير كتير تبكي. وين بتتوقعوا هذا الطريق؟ اللي بيعرف يكتب لي بالتعليقات. هلا هون في جامعة، هلا بصور لكم اياها. وهاي هي الجامعة، هاي جامعة خاصة هون، ما شاء الله كتير حلوة. سكرنا الشباك كتير صار برد. هاي الحمد لله وصلنا بخير وسلامة، وميلا ماسكة بإيد خالها أخدنا على السيارة. وهلأ وصلنا. وهلأ صرنا بالبيت عند ماما. ميلا كتير مكيفة ومبسوطة، وماما كتير مكيفين على بعض. ميلا كتير بتحب تجي لعند تيتا. بلشت ميلا دغري على الألعاب تبعوتها، كمان هدول كانوا ألعاب إلي، أخدت لي إياهم هدول أنا وصغيرة كانوا لإلي، تلعب فيهم ميلا الحلوة. ميلا مبسوطة عن تيتا؟ طبعا روح قلبها بتجي بتلعب، بتاخد ألعاب، بتتدلل، وأكلات طيبة دائما وهدايا، بتتدلل ميلا مدللة الحلوة. وهي ماما الله يخلي لنا إياها كانت عاملت لنا يبرق ملفوف وكوسة، كوسة يابسة هي. تغدينا والحمد لله، وبعد الغدا نحنا أصلا وصلنا متأخرين، يعني كان عشاء. بعد العشاء قعدنا وشربنا متة وسهرنا سهرة حلوة، وهلأ بصور لكم أجواء السهرة. كمان فطاير وسبانخ، نحنا كتير بنحبها بالشتوية، بنعملها كتير. شوربة عدس، بطاطا، هاي الأكلات كتير طيبة. تفضلوا صحة وهنا. في نغراض بالأرض ما تواخذونا، هي ميلا وألعابها. وهيك بكون صورت لكم أجواء سهرتنا مع ماما. إن شاء الله تكون عجبتكم السهرة وعجبكم الفيديو كله لليوم. بتمنى إذا عجبكم الفيديو تحطوا لايك واشتراك للقناة وتحطونا تعليقات حلوة. الصحة ميلا الحلوة. منحبكن كتير، bye bye.